يا طالب العلم استفق من المنام وانتبه من الغفلة وتذكر ربك ذا الجلال والإكرام. إن الأسى والشجا أننا ما قدرنا الله حق قدره، ما أسفنا على راحة الأبدان ولا على صحبة الخلان ولا على ما يكون وما كان، ما أسفنا والله إلا أننا ما قدرنا الله حق قدره. هذا العلم ليس محلا للخمول، هذا العلم ترجف به القلوب. كيف تنام وأنت في ذكر الجنة والنار؟ كيف تنام؟ كيف يلذ النوم من لا يعلم يسلم في أخراه أو لا يسلم؟ كيف تتلذذ بالراحة والخمول وأنت في سلعة الله عز وجل التي تنتظرها أمة من بعدك؟ عار على طالب العلم أن لا يقدر الله حق قدره. لقد فاتت الدنيا ومضت بزينتها وزخارفها، فتبا لدنيا أبعد الطالب علم عن الله. وطوبى ثم طوبى لمن عظم الله حق تعظيمه وأجل الله حق جلاله وعرف لهذا الحلم علم حقه وقدره. يا طالب العلم اتق الله واعلم أن الله مطلع على سريرتك، فإذا أردت أن تطلب العلم فاملأ قلبك تعظيما لله وخشية لله تكن من السعداء الفائزين الأولياء الأصفياء الأتقياء. إن العلم ليس للهو ولا للخمول، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. واعلم أنه لا يأتيك الكسل والخمول إلا بسبب الذنب، ولا يأتيك الانصراف عن العلم إلا بسبب الغفلة، ودواء ذلك ما أرشدك إليه ربك، أكثر من الاستغفار والتوبة إلى الله عز وجل، وقل اللهم إني أعوذ بك أن تحرمني خير ما عندك بشر ما عندي، سل الله أن يغفر ذنبا يحول بينك وبين العلم. فليس هناك حرمان أعظم من حرمان العلم والعمل. اللهم بعزتك وجلالك وعظمتك وكمالك نسألك علما يقربنا إليك. اللهم احم ضعفنا واجبر كسرنا وأمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشرح بالعلم صدورنا ونور به قلوبنا وسدد به ألسنتنا وعصم به جوارحنا وخذ به بنواصينا لكل عمل يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك علما يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك علما يقربنا إليك. اللهم اصرف عنا في العلم كل ما يحول بيننا وبينك. نعوذ بوجهك من الرياء، نعوذ بوجهك من الرياء، نعوذ بوجهك من السمعة. اللهم اجعلنا ممن خافك واتقاك وابتغى رضاك، فألهيته عن كل سمعة ورياء، وملأت قلبه بتقواك وخشيتك فجعلته من الأصفياء.